محمدا رسول الله أنتم نور الله من بين أيدينا ومن خلفنا أنتم سنة الله التي بها ثبت القضاء. يا أمير المؤمنين أنا لكم مسلم تسليما لا أشرك بالله شيئا ولا أتخذ مع الله وليا. الحمد لله الذي هداني بكم وما كنت لأهتدي لولا أن هدانا الله. كم مرتبة بالعواد. الله أكبر.